مدرسة سكورة بعد حصة دراسية يتجهون صوب المطعم المدرسي، حيث وجبة السمك المصبر هي وجبة هذا اليوم. تعطيونا الخبز فيه الحوت والخبز فيه الفرماج، وتعطيو لينا الحليب، وتعطيو لينا ديك صاف، هادشي تعطيو لينا. حنا ملي كنكونوا كنقراو كيضل وكنجيو للمطعم كيعطيو لينا الخبز والفرماج والخبز والحوت والحليب مع بسكويت. بشكل يومي يتناول التلاميذ وجبة صباحية تساعدهم على مواصلة دراستهم في ظروف صحية أفضل. التغذية فهي صحية بالنسبة للتلاميذ، لأنه الأكثر ديال التلاميذ تيجونا في الصباح مثلا ما تناولوش الوجبة ديال الفطور، على الأقل تيكون ديك الوجبة اللي كتعطى في المدرسة فهي تتحل داك المحل ديال داك النقص اللي هو ماخذوه في الصباح. المطعم المدرسي فرصة أيضا لمحاولة التخفيف من الهدر المدرسي الذي تعاني منه كثير.